المهم انا ما عرفاش كيفاش نبدا مزيان هاد ال videos كنهضر فيهم، حيت ما عمري ما عملت هادشي وما عمري ما كنت كنتخيل غنكون في هاد ال posición. المهم فهموني شوية وصافي. انا نهار الحد في الصباح مسحت ال videos ديال تيك توك كاملين، ومسحت ال videos هنا ديال انستغرام اللي كنا كنخرجوا انا وانوار كنشطحوا ولا بالموسيقى. هادشي هو اللي normal، ماشي normal تخلي ال videos كاملين والناس كاملين كيشدوهم وكيطلعوهم ولا اي كان عاد مات اصلا دابا وماشي مزيان. وتخيلوا هذوك النهار اللي بابا وماما كانوا ماشي، ما كانوش مزيان، ما كانوش كيستحملوا حتى شي حاجه، وكان خصكم تشوفوا على الحالة ديالهم باش عادي يدخلوا في شي plataforma ويشوفوا ال videos ديال ولدو مع البنات كيشطح ولا كامل شي حاجه. الا كنتو كتحترموا شوية شوية هو وعائلته راه ما كنتوش غطلعوا هادشي كامل وغديروا هاد الحالة كاملة اللي عملت. انا بيدي ال comentarios كاملين جاو عندي كيقولوا لي انت اللي قتلتيه ولا انت اللي عندك شي دخل، علاش؟ حيت مسحتي ال videos، شي حاجة ماشي logique. المهم انا كنعرف انوار ملي كانوا عنده 6 سنين، ملي مشينا نعيشوا لهذيك الحومه في العرايش، الدار ديالنا كانت باقا كتبنا، هما اللي الاولين اللي عرفنا تما، وملي عرفت تصاحبنا من تما ما تفرقناش، ما عمرنا ما تفرقنا. المهم الحق 2019 ما وليتش هبطت المغرب حيت كنت بديت نخدم تما، وانوار دائما كان كيقول لي نجلا هبطي، نجلا هبطي، نجلا هبطي، وانا دائما كنت كنقول له انا نهبط، انا نهبط tranquilo، هاد العام نهبط، وما كنتش كنقدر نهبط في الاخر، وكنقول له انوار ما نهبطش، ودائما كان كيتحسب عليا. هاد العام قلت خصني نهبط sí o sí، حيت 4 سنين ما شفتو الوقت هذا هو اكبر وقت ما شفتوش في حياتي، like هاد 4 سنين. ومي هبط دوزنا الصيف ديالنا كامل مع بعضياتنا، ما تفارقناش حتى نهار، نهار واحد ما داشي ما كناش مع بعضياتنا. اصلا انا كنت كنهبط المغرب باش نشوفو هو، كل نهار يدير لي الفطور ونتغداو مع بعضياتنا ونتعشاو مع بعضياتنا ونخرجوا، ويعطيني حتى واخا ما عندوش هو يعطيني، ما عمري ما خلاني ندير انا حتى شي حاجه، دائما كان كيعمل هو كلشي. وانتم ما فاهمين والو، حنا راه ماشي عرفتو ولا عرفني ولا تصاحبنا ولا اي حاجه، راه انا كنعرفو حياتي كامله. انا كنت كنبغيه اكثر من اي واحد في الدنيا، وهو كان كيبغيني هيداك، حيت انا عارفه الموت ديال الله، ولكن هاد الطريقة علاش؟ هاد الجمعة فين قتلوه هو كان خصو يهبط العرايش وما هبطش، وتما فين بقاو كيشكوا بلا بشي حاجة ماشي مزيانه. ولكن واخا اذا قالوا راه تكون normal التليفون طفالو ولا شي حاجه، خلى التليفون في الدار ولا اي حاجة بحال هادي. واللي كيعرف انوار عارف راه ما عمره ما يخرج من الدار بالتليفون ما مشارجيش، ولا يخلي التليفون في الدار ويخرج، راه ماشي normal. ولكن واخا هيداك ما قالوا والو، حتى شافوا ال social media ديالو كاملة ممسوحه، ما فهموا والو. هذاك السبت في الصباح عيطت لي اختو ديال انوار، قالت لي واش عارفه شي حاجة على انوار؟ وانا قلت لها لا، حيت ما كنتش هضرت معاه، وبديت كنترعد حيت بديت كنحس بلي شي حاجة ماشي هي هذيك، وبديت كنعيط للدراري كاملين وحتى شي واحد ما كان كيجاوب. وقالوا لي وبابا هاد انوار كان باغي النوامر، وصيفطهم له تما فين عيط لهم وجاوبوه وهضروا اللي هضروا، ما نقدرش نقولوا من هنا في انستغرام. المهم انا هذاك الصباح كامل كنت في الخدمه، واخا اذا كنت كنترعد، كلشي كيقول لي مالكي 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 مالكي، وانا كنقول لهم والو. وتسال واحد الوقت عيطت لي وقالت لي راه قتلوا انوار، وانا ما تيقت حتى شي حاجه، قلت لها ولا عيطي لباباك وسولي عاوتاني راه ما سمعتيش مزيان. وتما فين عيطت لي كتبكي وكتقول لي نجلاء راه انوار قتلوه، انوار قتلوه. تما انا طحت في الارض ما فهمت والو، وبديت كنعيط للدراري وقلتها لهم، قلت لهم راه انوار قتلوه، وتا هما ما كانوا فاهمين والو، قالوا لي واخا واخا استناي وصافي. ما وليتش هضرت معاهم من هذاك النهار، ما عارفه والو عليهم، ما عارفاش واش هما مزيان واش ماشي هما مزيان ولا شنو واقع، حتى واحد ما قال لي حتى شي حاجه. انا مشيت للدار، شبرت اول طيارة كاينه وهبطت عندهم، هبطت directamente، كنت معاهم في الدار مع بابا وماما ومع خوتو. وبزاف منكم شفتوني في الجنازه، وبزاف كانوا كيقولوا شي حاجات ماشي مزيانه، كانوا كيقولوا شوف قتلاتو وجات الجنازة ديالو، بزاف الحاجات هيداك، الناس كانوا كيصوروني وما خلاونيش حتى نرتاح في الجنازة ديالو، فهمتوني. صحابي من هنايا اللي كانوا خايفين عليا وكيقولوا لي نجا شنو واقع جاوبينا، وما كنت حتى واحد ما نقول له لا كنت انا لو واش انا مزيان ولا ماشي مزيان ولا شنو واقع لي لا سوليدات ديالي، حيت باقي ما عارفينش علاش قتلوا انوار، ما عارفينش واش باغيين يقتلوه هو ولا يقتلونا حنايا ولا شنو باغيين يعملوا. المهم انا اصلا ما كنتش كنشد التليفون بزاف، حيت ماما اصلا كانت كتحيدوا لي باش انا ما نشوف حتى شي حاجة. اصلا ما كنتش كنقدر بزاف المرات ما كنتش كنقدر نتمشى على رجلي، ما كنت كناكل ما كنت كنشرب ما والو. انا عاد دابا من السبيطار. وراه بزاف الحاجات، راه قلبي مقسوم، فهمتوا؟ راه ما عمري ما حسيت بشي حاجة هيدا، وما كنقدر نتسنى، ما كنقدر ندير حتى شي حاجه. وراه كنحاول نعرف شنو واقع، كنحاول نعرف علاش وشكون وكيفاش، حيت انا ما متيقه حتى شي حاجة من هادشي. هما تا ال página ديال انستغرام لي ديال news وهذاك الشيء كيطلعوا الفوتو ديالو، كيقولوا بلي انا اللي قتلته ولا بزاف الحاجات هيداك. وراه كنهضر مع باباه وكنهضر مع عائلته باش نحاول نعرف شنو واقع، و ما نقدر نقول لكم حتى شي حاجه. más نقول لكم ما تيقوش شنو كتشوفوا وشنو كتسمعوا، حيت الناس فيهم الهضرة بزاف وكيقولوا بزاف الحاجات ما كايناش اصلا، هما كيعرفوش.